لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب المجاهدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين اللهم انصر المجاهدين في كل مقام اللهم انصر الإسلام في الدين اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر المجاهدين في كشمير اللهم انصر المجاهدين في المقدس اللهم انصر المجاهدين مسجد الأقصى اللهم انصر المجاهدين باكستان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذو الجلال والإكرام يا رب العالمين اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أعوذ بك من النار